حبه ما كاينه، فرغت كلش. روح عاد شوف، دير لي كوتشي، دير لي وحده البيضة فيها، شوف لي les tailles اللي فيها برك. حمود، فرغ فرغ بال paquet، شوف فرغ série ات كيما راهم complet. فرغ فرغ série ات madame، فيسا original هذه ماشي تاع. صباح النور خالتي، ايش راكي؟ لاباس؟ هاي دوك نعطيها انا، جبناها كيما راهي، اللي كانت في stock كاملة خرجناها راح نطرحوها. كاينه اللي كبيرة. كاينه ايه، انا جبنا. صابر افتح مع طيشتي، تشوفي الزرقاء ديرها من هي، هاي الزرقاء ديرها منها. ها خالتي، هاي فيها les tailles، فيها 2 XL، فيها ال XL، فيها ال L. مليحة مش مليحه؟ الله يبارك، والله جميع من اللي دا منها الله يبارك، والله قالوا لي يعطيك الصحه. خلطك شلاه فيستا مليحة ولا مش مليحة ماذا؟ قد la taille اللي ديتي تيريك؟ والله هذه اللي تشوفي فيها ولا غير شريتها في الصيف كي كانت القايله، كي كانت الناس في البحر، انا شريتها في الفيستا هذه، على بها لا رانا ندير السومه هذه. ال L دوك تلقاي مدام، هم قاعدين يفرغوا فيها، دوك تلقاي ال L تاعها. بسم الله ما شاء الله، فيستا تاع برد، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، la marque Kids في ال original، كاين Gap Kids، الله يبارك، روعه. les tailles راهي فيها les tailles خاوتنا تاع برد، الله يبارك، روعه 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 روعه، مش فين دامها خلاص. السعر تاعها راهي باطل بلاش، السعر تاعها خالتي راهي باطل بلاش. زيد 175، ها هو نفس السومه. شوف الله يبارك، شوف هذه فيها كحلة وبيضه هكذا، الله يبارك. ها مدام، هي معليش مدام، دي قيسي دروك ال quantité راه كاينه، بسم الله ما شاء الله. رانا فرغناكم واش كاين في stock complet، كانوا ثلاث بالات بقاو لنا الاخرين رانا جبناهم. ها من 20 باله شرينا، الله يبارك، منها 20 باله، بقاو لنا ثلاث بالات الاخرين كنا نجيبوا فيها بال série بالزوج، بال série بالزوج. هاي خلاص سيدها ربعه عصارة ربعه وراي من العصاره، قلت لك سيدي ربعه طول نجيب ديرونا في كرتونة وخليهم. voilà خاوتنا فيستا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. كي نقول لكم فيستا خاوتي ما تندموش عليها. شوفوا الله يبارك الخش نتاعها خشينه باهيه، خدمة تاعها الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. ها شوفوا الله يبارك كي دايرة خاوتي، مخدومة خدمة بسم الله ما شاء الله روعه. هذه la marque Play، عندنا هذه la marque Gap Kids روعه. السعر تاعها خاوتي 175، السعر تاعها 175. صاي ديتي هذه كبيرة. عندنا في هذه خاوتي معلومة برك، هذه الكبيرة تاعها تلبس 2 XL، تلبس واحد 18 سنة حتى ل 20 سنة. هذه ال تليفون تليفون طاح الخير. خاوتي 2 XL تاع الزرقاء، هذه 2 XL تاع الفيستا، هذه 2 XL تاعها تلبس حتى ل 20 سنة، هكذا تلبس حتى ل 20 سنة. هي فيها حتى 2 XL، ال XL وال L وال M وال S وال XS. ال XS تاعها تلبس 6 سنين هكذا، 6 سنين 8. هذه فيها 14 سنة، فيها 16 سنة، فيها المهم فيها اللي les tailles فيها كيما نقولوها الصغيرة تاعها. دوك نقول لكم الصغيرة تاعها قدامها قدها تلبس، بسم الله، تلبس من 8 ل 9 سنين خاوتي. هذه الصغيرة تاعها تلبس 8 سنين قد هذه كيما couleur هذا. زرقاء كاينه تلقاي ال XS madame، ال XS تاعها تلبس واحد 7 سنين 8 ولا ال S ها تلقاي الصغيرة تحتها، تلقاي مخلطه les tailles madame. روح جرب لهم العصاره خاوتنا، العصاره تقدروا تقولوا ما بقاتش. العصاره اللي جبناها البارح راكم تقدروا تقولوا راهي ما بقاتش، بقاو من واحد 10 حبات فقط هكذا. 2 XL هي اكبر وحده تلبس واحد 20 سنة اختي، تلبس واحد 20 سنة. خاوتي العزاز مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العصاره اللي قاعدة توراي، هات لي الباليطه اللي قاعدة هذيك فتحت، هات من تطويلها، هاي منا تاع العصاره اللي قاعدة. خاوتنا قعدوا 9 حبات تاع العصاره، 9 فقط.